FM، الكلمة ليك. نحضر بحذانا اليوم اخصائية التجميل ألفة هميسي. مرحبا ألفة. عسلامة. شنو احوالك؟ لاباس؟ الحمد لله. donc ألفة، نحكيو على موضوع مهم برشا برشا اليوم، surtout النساء الكل باش يقعدوا يسمعونا، مش كان نساء، حتى نساء ورجال زاد باش يسمعونا بالكدا في الموضوع هذايا واللي هو les rides. voilà. voilà les rides. نبداو اول سؤال انا نحب نساله لك ألفة، يقولوا اللي les rides يظهروا à partir من l'âge نتاع 25 ans وانت ماشي. non plus. احنا pour لينا احنا في تونس، ومش حتى في تونس، population العرب en général، les rides تظهر حتى قبل. Ça diffère, oui, ça diffère avec l'atmosphère. Le climat نتاعنا ماهوش باهي، عندنا برشا شمس برشا، pratiquement تشوفي سنة فماشي صيف، فماشي ربيع، فما حتى شيء، pratiquement ولا saison كامل شمس. شمس هي déjà تقوي في ال peau، فهمتني، تولي خشينه de telle façon تولي عندنا des يعني les rides ولا موجودين. معناها الشمس تزيد تخلي. les rides، خاطرش احنا الشمس تخشن ال peau نتاعنا وتكثر في الميلانين، تعمل sécrétion de mélanine بالزايد، c'est que normal تولي peau خشينه وتولي غامقه. déjà احنا ما شاء الله كي تشوفينا généralement les brunes اكثر من البلوندات pratiquement، تلقانا خاطر شمسنا قويه، ال peau نتاعنا ديما تعبه. aussi bien احنا زاده في طبيعة عيشتنا مش برشا نتاخر حاجه، يعني puisque احنا ال mode نتاعنا، mode de vie نتاعنا، ما تربيناش من الاول اللي احنا يلزمنا فما حاجات يلزمنا نستعملوهم، les crèmes anti-rides à partir premier âge. voilà، نحن باش نحكيو côté esthétique و côté nutrition زيد، خاطر التغذية عندها قيمة كبيرة برشا. وكما قلنا معناها les rides ينجموا يظهروا حتى قبل عمر ال 25 سنه. surtout. donc اول حاجة نحن نحب نحكيو عليها هي ال côté esthétique، كيفاش انا نجم نحمي روحي ونخلي les rides هذوما اللي هما باش يظهروا tôt ou tard، اما باش نخليهم معناها الوقت بعيد ياسر باش يظهروا كما نقولوا. donc انا personnellement وليت ننصح كليوناتي quel que soit l'âge، à partir من ال vingtaine، personnellement à partir من ال vingtaine، parfois حتى قبل، باش انت تنجمي تعملي des précautions باش تشربي برشا ماء، des crèmes hydratantes. ما نبداوش بال crème anti-rides، نبداو بال crème hydratante de nuit et de jour. donc احنا برشا عباد ما يقولوش بها قبل 20، تقول لك انا مازلت encore jeune. non non. معناها ال crème hydratante ونتاع الليل لازم تعاون تكون موجوده، تعاون aussi bien l'écran تاعنا solaire، يعني l'écran تاعنا اللي برشا عباد تقول لك عملت من الصباح نعدي بها toute la journée. non non، يلزمك un bon gel nettoyant، تعملي l'écran تاعك قبل demi-heure من l'exposition solaire، قبل ما تخرجي للشمس. وقداش تقعد باش تعاود تعملها؟ اي voilà. هذه vraiment اللي تحب يعني ال peau تاعها sensible، يعني الميلانين عندها بالزايد، وجهها في سما يغمق، chaque 2 heures كي تلقى possibilité حتى 3 heures تعاود l'écran تاعها، ومش تعاود l'écran فوق écran. تحاول، voilà، لازمها تنظف، c'est que sûr تنظف، تحاول انت فما شكون تهز معاها lingettes démaquillantes، كذا تبدا bureautique، تبدا تلقى اي فضوه باش تغسل وجهها تحاول، خاطرش شفتي. l'écran، الفا، تنجم تعوض لنا ال crème de jour اللي نعملوه ولا نعملو crème de jour؟ نجم، خاطرش فما écran، فما deux types d'écran. فما l'écran اللي تلقاها teintée، généralement ما تعملش une bonne hydratation، teintée تاعها تلقاها texture نتاعها ما تعملش hydratation، juste elle camoufle كان عندنا les taches ou bien كان عندنا les boutons، voilà، تعمل camouflage وفيها protection، c'est que sûr من الشمس، mais ك hydratation non. فما ال visible تلقاه transparent، généralement تلقاها minérale، تعمل une bonne hydratation de la peau، mais teintée généralement تلقى texture نتاعها ماهيش. معناها نحن ننصحوا الاكثرية بال اللي تحب une bonne hydratation تعمل invisible. d'accord. اما ال teintée ما تعملش، juste elle camoufle، تعطي un bon teint، كيما نقولوا احنا couleur raffinée، كل شيء، bref ليلى محمد. اي voilà، بالنسبه معناها نحن قلنا تعمل ال crème de jour، تعمل l'écran تاعها كل ساعتين، تعاود تعمل l'écran. l'écran تاعها هذه مثلا نبداو احنا في l'âge الاولانيه. في ال nutrition، au niveau de nutrition، تشرب برشا ماء، تعمل les infusions تاعها matinales، تحاول تعمل l'habitude نتاعها matinale، تقوم الصباح بعد ما تشرب قهوة تا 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 تعمل infusion تحطها بجنبها. فما شكون تهز ترموس. L'infusion يعمل drainage، يعني فهمت، شفتي ال toxication الموجودين في البدن نتاعنا تخرجوا déchets. Donc l'infusion انا ننصح به برشا، surtout au niveau des régimes، تعمل الريجيم نتاعها. مش كان les régimes منصوح بها، منصوح حتى au niveau de texture نتاع ال peau، l'organisme نتاعنا، بدنا كله يولي يخدم بالقدا. Donc الماء، اللي ما تنجمش الماء تعوض بال infusion. Donc لازم الماء bien sûr، ايترا ونص، ايترتين في النهار. Minimum. Minimum. فما ناس تبخل، هكا نقولها عوض. Surtout في الشتاء. هانيش قلت لك عوض بال infusion. شتاء تلقى روحها الماء بارد وما تنجمش تشرب، تعوض بال infusion. هكا l'infusion يبدا خفيف دافي، يعاونها في ال drainage، donc يعاون بالقدا. Voilà. هذه في l'âge الاولانيه. Donc les précautions ان احنا نجموا نعملوها هذا باش ما نوصلوش l'état اللي تلقاها تجيك في ال 25 وتلقى عندها des rides profondes، اللي تقولي 25 باش تعمل، قداش باش تعمل، باش تعمل les soins anti-rides، راهو مش باش يوصل. Ça y est، كان ولو profonds les rides، avec les soins on peut pas obtenir un grand résultat، فهمتني؟ Donc باش تلقى روحها توصل لستاد نتاع بوتوكس و ainsi de suite، اللي احنا في ال nature نتاعنا مازالت ناس متخوفين، صح، تقول لك non. Donc احنا نحبوا 30 زاده معناها. مازال مش ال quarantaine تقول لها بوتوكس تقول لك تبدا خايفه. احنا شو قلنا؟ Les précautions. Donc من قبل ما تبدا les rides، احنا المرة اللي فاتت حكينا زاد aussi bien امال على les peelings. Peeling يعاونوا برشا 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 في les rides، surtout les rides. عندنا زاد aussi bien les rides d'expression، تلقاه في ال rides اليوم ولا في donc الاكثرية اكثر حاجة موجوده. ولا تلقاه مثلا ناقصه نظر، ديما عينها هكا، contour نتاع les yeux نتاعها تلقى عندها les rides. Donc هذا الكل à part حتى l'âge، كل شيء يدخلوا في les rides. هذو نسموهم كلهم، نسمى pour moi نسموهم des rides. عندنا à partir de 25 نبداو نستعملوا، à partir de 20 فما les crèmes anti-rides، فما plusieurs catégories: premier âge، deuxième âge، troisième âge. Donc حتى بال prix ça diffère beaucoup، surtout chez l'esthéticienne. تلقى premier âge تلقى légère، deuxième âge اكثر قويه، troisième âge تلقى vraiment ب les rides profondes. Mais توا يتنجم احنا نساء قاعدين يسمعوا فينا الفا، يقول لك اي ça y est، انا عندي les rides توا، c'est bon. انت تحكي على ال 25 ans ولا l'âge de 25 ans، انا شنو نجم نعمل توا؟ تنجم تعمل malgré tout، تنجم au moins نحاولوا نقصوا، مانيش باش نحاهم. Voilà. Mais نقصوا باش بالماء، les crèmes anti-rides. فما des crèmes، des soins anti-rides تتعمل chez l'esthéticienne. عندنا des appareils اللي احنا ال peau نتاعنا c'est pas facile باش تعمل absorption des crèmes، فهمتني؟ وفما des crèmes، احنا عندنا des appareils ندخلوا بهم les crèmes، donc نوصلوهم احنا للستاد اللي احنا حاجنا بهم. Donc تعملي une bonne réagit avec la peau ونوصلوا les résultats. Aussi bien حكيت لك المرة اللي فاتت امال على ال peeling. Peeling ينقص برشا، que ce soit من les taches، que ce soit من les rides، يعني يعاون بالقدا بالقدا. تو احنا ولات عندنا زاده في les habitudes جدد، فما les compléments alimentaires anti-rides اللي برشا عباد ما يعرفوهمش. يعني فما des dermatos يعطيك ان شاء الله la prochaine fois، فما عندنا des médecins ان شاء الله تو يحضروا معنا وزاد يفسرونا اكثر. انا نحب نوصل، يعني فما عباد ما يعرفوش، نحب نوصل المعلومات للكل. فما des comprimés يعاونوا باش تعمل régénération de cellules، فهمتني؟ فما برشا حلول معناها. برشا، mais احنا c'est sûr باش تقول لك لا، مصروف وفلوس وما عنديش. نقول لها شوف، راهو فما حاجات تنجم بعد تلقى لهم فلوس، mais فما حاجات لكن طاحت من غدوه، حتى كي تبدا عندك فلوس ما عادش باش تنجم توصلي حتى résultat. Donc انت اليوم تقولي لا باش نستحفظ على الفلوس، تلقى روحك من يوم غدوه عندك les rides، عندك الفلوس. وما تنجمش تصلحهم. Voilà، يعطيك الصحة ألفا. Donc ان شاء الله تكونوا استفدتم من المعلومات اللي انا يعطيك الصحة اللي استفدنا بالقدا، وان شاء الله كما قلنا مرة جاية يكون حاضر بحذنا. ان شاء الله chirurgien esthétique باش يفهمنا ايش معناها بوتوكس. انا حبيت بالحق de ma part، انا حبيت برشا عباد يجوني يتخوفوا ايش معناها من البوتوكس، حبيت نوصل لهم. باش يحضر معنا ان شاء الله دكتور معالج محمود معالج، هو chirurgie musculo-faciale. Donc ان شاء الله باش نزيدوا نحكيوا اكثر في الموضوع هذا. Cap FM، الكلمة ليك.